السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي الأعزاء في هذا الفيديو اللي راح نتكلموا فيه حول موضوع وفاق سطيف. راح نخصوه مباشرة على وفاق سطيف، وراح نتكلموا على الاستقدامات والكلام الذي أثير حول موضوع حكيم سرار عفوا هشام بوعود وصراعه مع عبد الكريم بيرة. يعني هذا الأمر وتصريحات هشام بوعود اللي كانت على في أحد البلاطوهات، وكذلك كلام بيرة وكلام مسؤولي سونالغاز، تناقض كبير. راح نحللوا هذه الأمور. أول شيء طبعا نتكلموا لكم قليلا على معلومات اللي عندنا حول ميركاتو وفاق سطيف وراينا فيه. ميركاتو وفاق سطيف تضمن بعض اللاعبين من جمعية الشلف مثل دحمري، مثل طاهر مولاي، مثل لاعبين، وعندهم لاعبين محترفين راحين يلتحقوا بالفريق في آخر اللحظات. اليوم لاعب من غينيا وسط ميدان، وكذلك لاعب في مازيمبي الكونغولي، وعندهم لاعب كذلك في نادي إنيمبا، ولكن دخل النادي الرياضي القسنطيني في صراع حول هذا اللاعب. المهم وفاق سطيف بالنسبة للاستخدامات يعني ما راهيش استخدامات نوعية بمبالغ طائلة، استخدامات لاعبين متوسطين على كل حال، ولكن يبقى الفريق تبقى سونالغاز في عملية بناء الفريق طبعا بلاعبين متوسطين كما قلت، مامش نجوم. تكلموا حول قضية التسقيف، ولكن التسقيف غير موجود. ربما هو نهج السيد العجالي المدير الرياضي للفريق مع المسيرين والمسؤولين اللي معه يمشيوا على هذا النهج، وبالتالي الأمور شوية كما يقولوا في وفاق سطيف معقدة. هشام بوعود تكلم حول الأمر هذا، وقال لك باللي ما راناش راضيين على السياسة اللي تنتهجها هذه الإدارة. قال لك في الأول كانوا شجعوا هذه الشركة ومشاو مع هذه الشركة في بداية الأمور، ولكن بعد العمل وبعد التشارك في الآراء وفي الأمور ثبت لهشام بوعود أنه السياسة والنهج اللي تمشي به هذه الشركة والمسؤولين اللي فيها لا يمكن الاتفاق معهم، وخرج ضدهم وهاجمهم وتكلم كلام صراحة. يعني هو نعم حقيقة أنه كان يدعم الفريق لأنه ابن سطيف، وهذه لا ينكرها أي واحد، يعني ما يقدر ينكرها حتى واحد، ولكن باش يبقى يقول احنا خدمنا الفريق وما نلنا حتى فائدة. أنا متأكد وأتحداه طبعا أنه كانوا كذلك داو أموال على حساب وفاق سطيف. الوفاق كما هم ساعدوه طبعا هو تاني أفاد هؤلاء المسؤولين، على الأقل دار لهم اسم وخلاهم على الأقل يتشهروا، فبالتالي الوفاق يبقى أكبر من أي مسؤول ومن أي مسير ومن أي داعم للفريق. كلام بيرة أنه في البداية كان يقول أنه جينا نبني فريق عالمي وفريق تسيير احترافي في التسيير. فالأمر هذا صراحة يعني باش نكون واضحين ليس من السهل أنك تبني فريق قوي في أول الأمر. وهنا نضرب مثال بشباب بلوزداد، تشفاو نهار شرات مدار، مش شرات يعني امتلكت مدار بلوزداد، بداوا بلاعبين أنقذوا الفريق من الهبوط. يعني ما جابوش نجوم في بداية الأمر، لقوا الفريق يصارع على الهبوط، فجابوا لاعبين متوسطين أنقذوا الفريق وجابوا الكاس هذاك العام، الله أعلم 2019 ولا المهم نافسوا على الكاس، لا بل فازوا به كونتر بجاية في النهائي. ثم بدأ الفريق يسيطر على الدوري في السنة اللي بعدها. الوفاق كذلك يجيب لاعبين بالتدريج. العام الماضي صراحة ما مش سونالغاز اللي حضروا بالفريق، وكان موسم متوسط مركز خامس طبعا، وضيعوا المركز الرابع في اعتقادي. هذا الموسم مع الاستخدامات واستخدام المدرب الفذ رضا بن تريس، إذا احتلوا مركز رابع أو ثالث فالأمور جيدة، أمور يعني راح تكون جيدة للفريق بالنظر للاستخدامات اللي كثيرا ما كانتش قوية يعني كثير. جابوا مدافع ديارة من مالي، وكلام حول تسريحه
لا أعتقد أنهم سيسرحونه. طبعا في التربص يا جماعة هذا اللي في تونس تبان بعض الأمور، قد يسرح بعض اللاعبين ويبقى البعض، وكذلك اللي غادروا من التشكيلة السابقة، وهناك اللي مازال ما غادروش إلى اليوم لاعبين. وتكلمت مرة سابقة عن اللاعبين اللي حب الإدارة تحتفظ بهم في الفريق. يعني تقريبا هذا ما يمكننا أن نقوله حول أمر وفاق سطيف، في انتظار المزيد من المستجدات والأخبار في الساعات القادمة. انتظرونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.